السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في الجزء الثاني من الدرس لونتي مانس. إذا كنا بقينا في الكلاسيفيكاسيون فيزيك وقلنا بأن عندنا جوج ديال الأنواع ديال لي لونتي، كاين لونتي كونفيرجونت و لونتي ديفيرجونت. لونتي كونفيرجونت كما قلنا سون دي لونتي أبورد مانس يكون عندهم حافة رقيقة كي فون كونفيرج دي غايون باراليل. Et l'antidivergence, ce sont des lentilles à bord épais qui font diverge des rayons parallèles. لأن غادي نشوفوا الرمز ديال العدسات المجمعة والرمز ديال العدسات المفرقة. موديليزاسيون ديال لونتي ماس، هادو كلهم سون دي لونتي كونفيرجونت. علاش؟ حيت عندهم هاد لي بورد هادو مانس. إذا الرمز هذا ما نبقاش نرسموه بحال هكذا، لكن عندنا شي تمرين مثلا ما غاديش نبقاو نرسموهم بحال هاد الشكل، غادي نعوضوهم بهاد الشكل. اذا الرمز ديال لي لونتي كونفيرجونت هو هاد السهم هذا. هنا تنرسمو لاكس اوبتيك بحيث يكون هاد السهم هذا يكون هاد لاكس اوبتيك في الوسط ديالو، بحيث النقطة ديال التقاطع بين لاكس اوبتيك وهاد لي لونتي، هذا الرمز هذا تيتسمى سونتر اوبتيك. اذا نعقلوا على هذا الرمز، هذا بالنسبة لونتي كونفيرجونت. الرمز ديال لونتي ديفيرجونت، اذا هاد الاشكال كلهم غادي نحولهم لهاد الشكل، نبقاو نخدمو بهاد الشكل هذا بالنسبة لونتي ديفيرجونت. اذا ايضا حتى هو عنده لاكس اوبتيك، كاين هاد الرمز هذا، والنقطة ديال لانترسيكسيون اونتر هاد السامبول اي لاكس اوبتيك كي سابيل ايضا سونتر اوبتيك. لي كاركتيرستيك اي بروبريتي ديال لونتي مانس كونفيرجونت، مميزات وخصائص العدسة الرقيقة المجمعة. إذا انطلاقا من هذه الفقرة هذه ما غاديش نبقاو نهضروا نهائيا على لي لونتي ديفيرجونت، غنبقاو نهضروا على لي لونتي كونفيرجونت. أول مميزة فويي اي ديستانس فوكال ديال لونتي كونفيرجونت. اكسبيريونس، on voit un faisceau lumineux parallèle à la lentille convergente comme montré dans la figure ci-dessous. إذا تنحطو هنايا واحد لي لونتي كونفيرجونت ونرسل إليها حزمة ضوئية متوازية. فماذا نحصل؟ درت لنا هاد لونتي هادي، إذا لاحظوا معايا مزيان. إذا شدات هاد لي غايون هذا وجمعاتو في هاد النقطة هادي، عاوتاني شدات لهاد لي غايون هذا لي باغالي بار لاكس اوبتيك وجمعاتهم في هاد النقطة. إذا عندنا هاد لي غايون هادو كلهم تجمعوا في نقطة واحدة اللي رمزنا لها هنايا اف بريم. إذا هاديك النقطة هذيك تتسمى كيف ما عندنا في الكونكليزيون لو فويي ايماج برينسيبال نوتي اف بريم. إذا شنو هي هاد الفويي ايماج برينسيبال نوتي اف بريم؟ سي ان بوين كي سو تروف على لاكس اوبتيك، تتكون فوق الخط، فوق المحور البصري sur lequel des rayons émergents de la lentille se convergent si les rayons incidents vers la lentille sont parallèles. إذا خص يكون عندنا هنا لي غايون باراليل تيتجمعوا لنا كلهم في النقطة اللي هي فواي ايماج برينسيبال. كاين واحد النقطة سيميتري تتكون في هاد الجهة هادي قبل من لونتي، سيميتري دو اف بريم بارابور على لو سونتر اوبتيك، تنسميوها لو فوايي اوبجي برينسيبال. اذا هاد النقطه هاد بما انها في هاد الجهه هادي، هاد الجهه هادي كلها خاصه بلوبجي، هنا فين يكون لوبجي، وهاد الجهه هادي كلها خاصها بليماج. اذا هنا بما ان هاد اف هاد الجهه غادي نسميوها لو فوايي اوبجي برينسيبال نوتي اف. سي ان بوين سيتوي افون، تكون قبل لا لونتي سيميتري دو اف بريم بارابور او سونتر اوبتيك. اذا المميزه الاولى ديال العدسة تتميز بماذا؟ بفوايي برينسيبال ديماج اي فوايي برينسيبال دوبجي. المميزة الثانية لا ديستانس فوكال. لا ديستانس فوكال ترمزوا ليها بحرف بتيت اف، et la distance entre le centre optique de la lentille O et le foyer image f', et elle dépend de la lentille. Son unité est le mètre. علاش المتر؟ لأن هي عبارة عن مسافة، والمسافة لا ديستانس ديما تتكون الوحدة ديالها هي المتر. إذا اف تتساوي لنا او اف تتساوي لنا اف بريم. إذا اف هي او اف بريم، تتكون هي هاد المسافة بين او حتى لهاد النقطة، ومن هاد النقطة حتى لهاد النقطة هادي. إذا هاديك لا ديستانس فوكال. لا فيرجونس، لا فيرجونس غنشوفو انطلاقا من هاد ليكسبيريونس شنو هو لا فيرجونس.
اذا تلاحظوا معايا انا عندي دو لونتي كونفيرجونت L1 L2. تلاحظوا بان O1 لونتي 1 استطاعت تجمع ليا هاد لي غايون في مسافه صغيره مقارنه مع لي لونتي L2. اذا شنو غادي نقولوا في هاد الحاله؟ L1 pour converger les rayons plus proches à son centre optique on dit que la lentille L1 est plus convergente que la lentille L2. اذا بما ان هاد لي لونتي هادي جمعات ليا هاد لي غايون في مسافه صغيره قريبه بزاف للمركز مقارنه مع هذه، غنقولوا بان هذه اقوى، يعني قويه اقوى من العدسه الثانيه. اذا هذيك الاقوى هي لا فيرجونس، يعني هي القوه ديال العدسه، القوه ديال العدسه ولا فيرجونس. لا فيرجونس est notée en C et l'inverse de la distance focale. لا بغيت نحسبها تندير l'inverse ديال la distance focale petit f. Il s'exprime par la relation C est égale 1 sur F. L'unité de la vergence dans le système international est dioptrie. هاد dioptrie هو الرمز بحال هاد الشكل. Avec 1 dioptrie est égal M-1. علاش؟ لأن هنا عندي 1 على M اللي هو 1-1. إذا dioptrie هو M-1. Les lentilles très convergentes, la distance focale F est courte, petit, et la vergence C élevée. يعني باش تكون عندي واحد العدسة بلي يعني convergent خاص يكون هاد الفيرجونس هذا يكون صغير، يكون كبير، عفوا يكون كبير، ولا ديستانس فوكال تكون صغيرة. كل ما كانت عندي ديستانس فوكال صغيرة تكون لا فيرجونس كبير ديال لا لونتي. كل ما كانت عندي كما في هذه الحالة لا ديستانس فوكال كبيرة تكون عندي لا فيرجونس بوتي. لا فيرجونس سي ديال لونتي كونفيرجونت اي توجور بوزيتيف. اذا العدد اللي خرج ليا بالنسبه لهاد العلاقه ملي تندير سي تساوي لنا 1 على اف، خرج لي واحد الرقم بالنسبه للونتي كونفيرجونت ديما تيكون بوزيتيف. يعني ما يمكنش ليا في اللونتي كونفيرجونت نلقى سي تساوي لنا ناقص 5 ديوبتري وبيا ناقص 4 ديوبتري. ديما سي تساوي لنا زائد 1 ديوبتري زائد 5 ديوبتري اكسيتيرا، يعني حسب اللونتي اللي عندنا. ثالثا ليماج دان اوبجي باغ لونتي كونفيرجونت. يعني كيفاش يمكن لي نحصل ليماج دان اوبجي باغ لونتي كونفيرجونت. Les conditions de Gauss. شنو هما les conditions de Gauss? Pour obtenir une image plus nette d'un objet avec une lentille convergente, on arrive alors à réaliser les conditions de Gauss. باش نحصل على واحد الصورة يعني تكون واضحة خصني نحترم هاد les conditions هادو. Il faut placer objet AB de façon perpendiculaire à l'axe optique de la lentille et les rayons lumineux passent au voisinage de l'axe optique. La deuxième condition, il faut placer un diaphragme en entrée de la lentille. إذا خصني ملي يكون عندي هاد هنايا لاكس اوبتيك هو هذا لاكس اوبتيك، خصني نرسم هذاك لي غاي لوبجي يكون بيربونديكولير يعني متعامد مع لاكس اوبتيك، ولي غايون اللي تيكونوا باراليل افيك لاكس اوبتيك خصهم يكونوا فوازيناج، يعني يكونوا بلي بروش دو لاكس اوبتيك. وخصني باش الاضاءه ديال لوبجي باش نقلل منها خصني ندير واحد ديافراغم، يعني واحد ستينوبي، واحد الحجاب، واحد الثقب اللي يخلي يدخل واحد النسبه قليله ديال لا لوميير. Très bien. Deuxième, construction géométrique de l'image d'un objet. Donc, comment on va construire géométriquement de l'image d'un objet. خصني نحترم هاد لي غايون بارتيكولي ديما. اذا الغايون بارتيكولي رقم 1 tout rayon incident passe par le centre optique ou n'est pas dévié. اي rayon incident passe par le point O n'est pas dévié, لا ينحرف. La deuxième rayon, tout rayon incident parallèle à l'axe optique de lentille convergente émerge en passe par le foyer principal image et prime. إلا كان عندك واحد الغايو هنايا باراليل à l'axe optique قبل من لا لونتي، بعد لونتي خاصو يدوز ضروري يدوز لنا من هاد النقطة هادي اللي سميناها foyer principal image. Troisième